Bismillah Rahman Rahim. Salam Drere. Aujourd'hui, on va présenter une nouvelle vidéo. اليوم غنحاول نقدم واحد لا استراتيجي ديال سكالبين كما كنقول ديما استراتيجي تري بويسون قوية جدا. directement elle se base sur le VWAP ويعني لا ماجوريتي بلا ما ندويش بالفرنسي الأغلبية كيخدم بالفيواب، يعني الناس الناضين والزوينين كيخدموا بالفيواب. الفيواب واحد المؤشر c'est un indicateur qui nous révèle des informations sur le volume وبالتالي الأسعار التي تكون فوق الفيواب فهي مرشحة للشراء، والأسعار التي تكون تحت الفيواب فهي مرشحة للبيع، اعتمادا على لأن هذا المؤشر يعتمد على حجم التداول. يعني كما قلت لكم nous donne des informations sur le volume، يعني واش هذاك الفوليوم il est dominé par les acheteurs ou bien les vendeurs. Deuxième des choses غنعتمد على الماكدي ولا ستوكاستيك، سمحوا لي انا نزيد ستوكاستيك. Donc dans les deux cas الماكدي pour déterminer la nouvelle tendance، يعني لتحديد الاتجاه الصاعد او الاتجاه الهابط. ونفس الحاجه بالنسبه لي ستوكاستيك سي بو ديتيرميني لي زون ديال اوفر باوت اند اوفر سولد، يعني المناطق ديال التشبع البيعي والتشبع الشرائي. والموفن افريج 20 اللي كنعتمد عليه بشكل قوي اللي كيبين لينا مدى قوه الترند، والاغلبيه كيعتمد على الموفن افريج 20 كسكالبين خاطئه. دونك راه كاينين شي دراري موالدين كيعتمدوا على الموفن افريج 20 كآلية خطيرة بوحدها كيعتمد عليها يسكالبي مع الاتجاه ملي كيتحرك المارش، يعني ملي كيكون المارش محرك مزيان كتكون السيولة داخله مزيان. وغادي نكومبيني هاد لي 3 زانديكاتور توجور مع البريس اكشن. هاد لي زانديكاتور سون توجور دي كونفيرماسيون مي لا باز سي البريس اكشن. البريس اكشن غادي نركز على الترند، والترند غادي يستهدف نظريه الضوء. غنركز على لي شانيل، غنركز على لي باترن ديال البريس اكشن، وغنركز على لي تريونغل. دونك هنا جيت راسي لي فيغور. هنا نظريه الضوء سو باس هاي لو هاي لو هاي لو هاي لو، يعني هاي هاير لو لور الا كان في اتجاه هابط، الا كان في اتجاه صاعد، ولو هاير ولو لور الا كان في اتجاه الهابط. هذا سو سون لي كاركتيرستيك ديال الترند. ولا شانيل يعني كتكون عندنا سواء اون شانيل اوريزونتال، سواء اون شانيل يعني اوسير، سواء اون شانيل بريسير، وغنركز على لي تريونغل. Donc voilà. Donc toujours on va traiter des exemples sur le gold. On va trouver que la stratégie marche parfaitement. Donc on entame toujours les exemples. Donc بلاتي نمحي هاد لي ديسان. Donc voilà. La plateforme c'est TradingView. Donc voilà. نبدا بأول تريد. دونك هنا nous sommes فاش يعني هذا واحد في شهر 11. دونك غنخدم على لابارتي اللي تقريبا هذه 20 اكتوبر. يمشي كانت 20 اكتوبر. دونك 20 اكتوبر لا 28 اكتوبر، سمحوا لي سي لا دات 28 اكتوبر. دونك الخميس الجمعة. دونك فوالا. Donc ici on a un triangle, un descendant triangle. Donc toujours غنخدم على la base ديال press action. Donc c'est un pattern, c'est la descendant triangle. Donc c'est une zone de résistance très forte. سعر ما قدرش يكسرها، سي سيل. دونك فوالا، يعني كوصل من السعر كيرتشاطم، يعني ما قدش يكسرها. دونك فوالا دخلنا هنا الفيو اب والموفين افريج 20 ما عطانيش داكشي اللي باغي. دونك عندي اون سيتوياسيون دو رانج، وبالتالي تفورما ليا واحد التريونغل. هاد العمليه ديال التجمع، هاد الرانج كتبعها واحد لافاز ديال الاكسبلوزيون اي الانفجار وبدايه، يعني بدايه موفمون جديد، بدايه تحرك قوي ان شاء الله. دونك اون فوا تبريكا. دونك ديما كنقول لكم اون فوا
اون فوا تريونغل اون فوا يتبروكا بواحد ليكيديتي لي كبيره ما كنتعذرش الروتيست، ما كنتعذرش الروتيست. دو بليس عندي الكروس ما بين الفي واب والموفن افريج 20. هذا اللي بصفر سي الموفن افريج 20 واللي بالابيض سي لو في واب. الكروس وقع هنايا كما كنشوفوا قدامنا، سي لو كروس ايسي، هنا الكروس. فوالا شوف ستوكاستيك اش عطاني هنا. لو ستوكاس دونك اول حاجه une zone de résistance très forte, une situation de range, un pattern c'est le triangle. Donc la cassure ديال le triangle ديال المثلث plus le cross ما بين موفن افريج 20 والفي واب. وتوجور نقدر نكونفيرمي ستوكاستيك كانت عندي ديجا دي زون، كانت عندي واحد المنطقه ديال التشبع شرائي. فوالا كاين واحد الباترن ديال نموذج الراس والكتفين على ستوكاستيك. دونك بالتالي تم الكسر ايسي، تم الكسر على النيفو ديال ستوكاستيك وتم الكسر على النيفو ديال التريونغل. دونك اون فوا غندخل في هاد التريد نقدر هاد التريد زيرو ريسك. زيرو ريسك بوركوا سي زيرو ريسك بالنسبه للستوب لوس. دونك ان تريد زيرو ريسك سي ستوب لوس ما غيتقاش وصعيب يتقاس، حتى لا تقاس صعيب يتقاس. ستوب لوس غنحطو يعني فوق هاد المنطقه ديال هاد الريزيستونس اللي هي قويه غنحطها فوق. ستوب لوس غنحط الفوق. فوالا ستوب لوس نقدر نلعب به هنا في هاد لا زون هنا. والريسك والارباح الريورد غنخدم على البريك. اول حاجه ندخل نقطه الدخول ديالي غتكون هنايا. فوالا سي ان موفمون كي تري بويسون يعني اللي قوي بزاف. لو ستوكاستيك اش عطاني هنا دي زون يعني واحد التشبع اللي قوي تشبع بيعي اللي هو قوي بزاف. دونك اي فوا غندخل الصفقه غتدخل في البروفي غنحاول نزيد ستوب لوس ديالي. دونك اون فوا دخلت هنايا دونك فالي سويفغ لو شومان غنسويفو ونبقى نزيد بستوب لوس ديالي. دونك امتى غادي نقدر نخرج؟ سوا نشوف الكروس في ستوكاستيك يعني المنطقه ديال التشبع البيعي تكسرات، اولا الماركت كما كنقول ديما فيل تو بروك يعني تكسر هاد الليو اللي عندي هنا ايسي. دونك هاد الليو ما قدرش تكسرو. دونك فوالا وبالفعل دات لي واحد الليو هنايا وبالتالي وقع الكروس وبالتالي دونك سي سامبل. دونك نقطه الخروج راه سي تري فاسيل و دو بليس سي دو سكالبين سي بيان. دونك بلاتي donc voilà, on cherche un deuxième exemple. Donc je vais traiter ça. Donc on a c'est une petite channel, voilà. C'est une channel, voilà. Donc toujours press action, c'est une channel. هنا الفري التايم اللي عندي 15 دقيقه. دونك راه كنتكلموا على دي بيبس لي كي يعني اللي مزيانين. دونك هنا البروك ديال شانيل ان بتي روتيست. فوالا سي ان بتي روتيست. دونك لو كروس ما بين الموفن افريج 20 والفي واب دونك لو ستوكاستيك دونك هنا لو ستوكاستيك انديكا ليا لي زون ما غادي انديكا ليا يعني الكروس، ولكن ما غاديش ندخل حتى نشوف الكروس. انا كيهمني الكروس والبريك ديال لا شانيل. دونك فالي اونطري ايسي ونقدر نخرج مني نشوف الكروس ديال ستوكاستيك. لو ستوكاستيك او نقدر نسكالبي سوا 30 بيبس سوا 40 بيبس. راه يعني هاد الشروط ديال 40 بيبس 30 بيبس فهي محققه يعني تقريبا من 1876 وتم الهبوط الى 1860 يعني 14 دولار ب 0.01 0.02 ما شاء الله يعني 300 درهم سي بون. دونك لا ميم شوز ايسي. دونك هنايا لو ستوكاستيك كيعطيني ان افيرتيسمون اللي هو قبل واحد الانذار اللي هو قبلي. مي انا اللي كيهمني الكروس والسعر انه يكون سوبورتي باغ الموفن افريج 20. علاش موفن افريج 20 هو اللي كيبين القوه ديال الترند. الفي واب هو اللي عندي بالابيض والموفن افريج عندي هو اللي بالصفر ل 20.
لو ستوكاستيك انديك ليا ان افيرتيسمون. دونك غنحاولوا نكمل الفيديو ان شاء الله في لا دوزيام بارتي.